السلام عليكم. في هذا الفيديو الجديد من لا سيري اي اس بي دوت نت انفيستي. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش نكريو اون في ديناميك. في هذا الفيديو نباسيو لا جيستيون ديال لا باز دو دوني. باش ناكسيديو لا باز دو دوني عندنا سوا غنستعملو ان فريم ورك او ار ام ني اوبجيكت ريلاسيونال مابين ولا اديو دوت نت. اديو دوت نت ميثود قديمه صعيبه، ماشي صعيبه، فيها بزاف الكود، تبقى تكتب الكود بزاف، يعني ماشي سهله. خاصك تكون عارف او ميم طون اس كيو ال وشحال من حاجه. لو ار ام يعني فريم ورك او ار ام بحال باغ اكزومبل اونتيتي فريم ورك كيسهل لك الخدمه. اش كيدير لك؟ كيكري كي يمكن لك باش تعكس لا باز دو دوني ديالك كوم دي كلاس ولا دي زوبجي. باغ اكزومبل عندنا اون كلاس اللي سميتها دي بي كونتكست. هاد دي بي كونتكست كتانستونسيها، باغ اكزومبل كدير ابليكاسيون دي بي كونتكست دي بي ايكال نيو ابليكاسيون دي بي كونتكست، وبهذاك الدي بي اللي انستونسيتيه دو تيب ابليكاسيون دي بي كونتكست بحال قلتي ان بورتاي على لا باز دوني ديالك. كيعطيك اون ليست دي ليست. باغ اكزومبل عندنا اون طابل كليون في لا باز دو دوني، يعطوك اون ليست ملي كدير دي بي بوين كليون. هذا كليون كيعطيك اون ليست ديال لي زانفورماسيون اللي كاينين في ديك لا طابل. يعني بحال قلتي كيجيب لا طابل من اس كيو ال سيرفر باغ اكزومبل هنايا، وكي مابيها ولا كي باسيها دي زوبجي ولا دي موديل دو تيب سي شارب، وكيعطيك حتى هو تستخدم بدي داتا تيبل ولا داتا سيت. سامبلومون كتمانيبولي لي لين كوم دي زوبجي اللي كي ولا طابل كوم دي ليست. بون مابقاوش نهضروا بزاف، نمشيو نشوفوا كيفاش نستعملوا اونتيتي فريم ورك. اول حاجه الباكيج اونتيتي فريم ورك راه كيكون باغ ديفو في لايس بي دوت نت ام في سي. باش تبدا اول حاجه خصك دي كوموند. فين كتباسي الكوموند هي التولز نوغيت باكيج مانجر كونسول. هادي اون كونسول اللي كتباسي فيها دي كوموند باش تجاري لو كود ديالك. اول حاجه اونتيتي فريم ورك فيها تروا تيب، يعني سوا كتكريي لا باز دو دوني ديالك في اس كيو ال سيرفر وكتكريي ابارتير دو لا باز دو دوني دي كلاس سي شارب. دوزيامون كتكريي دي كلاس سي شارب تكريي لا باز دو دوني ابارتير دو هذيك لي كلاس. دوزيامون تروازيامون كتكريي ان دياغرام يو ام ال كيشبه اليو ام ال، وبهذاك الدياغرام كيتكرياو لي كلاس ولا باز دو دوني. نورمالمون كتستعمل غير لا بروميير ميثود والدوزيام اليو ام ال، حيت داك اليو ام ال ما داك الدياغرام ماشي سميتوش يو ام ال، ها دياغرام ماشي دقيق 100%. و ثاني حاجه راه لا باز دو دوني فيرست، يعني الاولى على الميثود الاولى كتسمى داتابيس فيرست. راه كاين واحد فيديوهات مدايرهم على داتابيس فيرست افيك استعملت ويندوز 4. هنا غنستعملو كود فيرست. علاش كود فيرست؟ حيت فاش بغينا نكريو هذاك البروجي قلنا ليه يكري لينا دي كلاس اللي ديال لوثنتيفيكاسيون، يعني سيستم دوثنتيفيكاسيون مكريي. يعني خاصنا غير نكريو غير نابليكيو واحد الكوموند وتكريو هذوك لي طابل في لا باز دو دوني. بون باش كتقول باش تقول البروجي يستعمل كود فيرست اونتيتي فريم ورك كود فيرست، يعني خصك تعطي واحد الكوموند اللي هي enable migration. هاد لا كوموند كتقول ليه راه هاد البروجي راه غيستعمل اونتيتي فريم ورك كود فيرست، وغيكري لك واحد الدوسي اللي كتستوكي فيهم دوك لي ميغراسيون. هادوك لي ميغراسيون سون دي كلاس سي شارب فيه دو فونكسيون، وحده اب و داون. ملي
appliquer une migration exécute avec la méthode app ou اي changement qui calcule هوايا على كاع les changements اللي calculeهم à partir des modèles يكونوا في la fonction app. وإلا رجعتي باللور يعني سيبريميتي ديك الميغراسيون كتيكزيكوتا لا ميثود داون اللي هي مسؤوله على تانولي كاع دوك لي موديفيكاسيون اللي درتيهم على باز دو دوني. بون خلينا دوسي ديال الميغراسيون هنا كاع لي سكريبت ديال الميغراسيون غيتوقعوا هنايا. اول حاجه نورمالمون كتقولوا حنا باقي ما درنا حتى كلاس، ولكن هذوك لي كلاس اللي كرياوهم هو ديال لوثنتيفيكاسيون راه كاينين. باش نحيدوهم علينا ونحطوهم في ميغراسيون وحده غنكريو دابا اون ميغراسيون. باش كريي اون ميغراسيون قلنا ديك سكريبت كدير اد مايغريشن كتعطي ان نو تاش سميه باغ اكزومبل هنا initial migration. La migration initiale بغينا نديروها migration initiale. بون دابا باش نبقاو عاقلين قلنا حيت يمكن لينا نرجعو نمشيو لقدام ونرجعو باللور، يعني يمكن لينا نديرو الميثود اب والميثود داون. ميغراسيون انيسيال دابا كيكالكولي لو شونجمون اللي كاين في اللي طرا لي كلاس وكي ابليكيهم على لا باز دو دوني ديالنا. بون دابا اون ميغراسيون تكريات اللي هي هادي ميغراسيون انيسيال. كما قلنا كاينه دو ميثود اب و داون. يعني داون الا بغيت تانولي لي موديفيكاسيون اللي طراو، و اب هادي شي كتكرينا فيها دي فونكسيون كوم كريي تيبل. باغ اكزومبل هاد الفونكسيون كتكريي اون طابل، ها هي السميه ديالها، البريمير كي، لي شون، اي دي نيم، هادشي كامل هما كرياه ASP.NET كوم سيستيم دو لوغين، سيستيم d'authentification. دابا تكريات لا ميغراسيون باقي ما طرا والو على الباز دو دوني. باش كتابليكي لي موديفيكاسيون على لا باز دو دوني كتقولي ابديت داتابيس. هاد ابديت داتابيس كتابليكي هادوك لا فونكسيون اب داتابيس ديال السكريبت. باغ اكزومبل كانوا جوج لي سكريبت باقي ما تابليكاوش كتابليكيهم بجوجهم، كان غير واحد كتابليكي واحد. دابا كي اكزيكوتي واحد الكود اس كيو ال اللي هو بحال داك الكود سي شارب اللي كاين في السكريبت. كتقول دابا يا ابليكيتي على باز دوني. باز دوني كنهضر من الصباح، فين هي هاد الباز دو دوني؟ هاد الباز دو دوني باش تعرفوها فين كاينه نمشيو web.config web.config غتلقاو فيه كونيكسيون سترينغ. فهاد كونيكسيون سترينغ هي فين كاينه الباز دو دوني لوكال دي بي ام اس اس كيو ال لوكال، يعني كتكري اون باز دو دوني اون باز دو دوني في سيرفر ام اس كيو ال لوكال. بون يقول لك داتا دايركت اتاش دي بي فايل نيم، يعني فين كتحط لو فيشي ام دي اف. هو قال ليه داتا ديريكتوري، يعني فين كاين سميتو فين كاين سميتو لو دوسي ديال لي دوني هو هذا اب تيري بي داتا سلاش ASP.NET بيبليو ام دي اف، وهذا هو اللوغ ال دي اف ديالو. انيسيال كاتالوج يعني سميه ديال لا باز دو دوني ASP.NET تيري بيبليو تيري انشان دو نومبر. انتيغريتد سيكيورتي ترو يعني كتخدم بلوثنتيفيكاسيون ويندوز. هادشي كلشي مزيان. باش كتكونيكتا نكوبيو هاد الكونيكسيون سترينغ ولا كاع نمشيو كاع هنا SQL Server Object Explorer. الا ما عندكمش ال SQL Server Object Explorer سيروا الفيو وهو تلقاو كنترول ولا كنترول استيريكس كنترول اس.
SQL Server Object Explorer هو لوكال دي بي. وقيلا هي هادي. نمشي للداتابيس. قيلا ماشي هو هذا. نزيد واحد كنمشي ل SQL Server و اجوتي ان سيرفر SQL. هنا نقلب على لوكال. هو MS SQL لوكال ماشي د بروجيكت في13. MS SQL لوكال. نقول ليه كونيكت. هنا غنمشي لي باز دو دوني اللي فيه وهو بيبليو. غنمشي لي طابل. نورمالمون خصو يكون خاوي. غنمشي لي طابل غنلقاو واحد الميغراسيون دازت. كاين هاد لي طابل سميتو ASP.NET Roles, ASP.NET User Claims, ASP.NET User Login, ASP.NET User Roles و ASP.NET Users. هاد لي طابل كلهم لي سيستيم d'authentification لي بري كريي باغ ASP.NET. هاد تيري ميغراسيون هيستوريك اون طابل فيها كاع لي سكريبت لي نون ديال لي سكريبت لي اكزيكوتي على ديك لا طابل. يعني باش تبقى عاقل على لي ميغراسيون لي مابليكين اللي دخلنا ليه فيو. غنمشي هنا ونقول ليه اون روكيت نيو كويري ونشوفو كاين في هاد ميغراسيون هيستوريك. select étoile from migration historique. Exécuter. bon كيبان لك اللي ديال الميغراسيون هو لو نون ديالها لي سكريبت اللي كاين هنايا. كونتكست كي موديل يعني كيبقى عاقل على لي ميغراسيون. درنا شي ميغراسيون اخرى ودرنا ابديت داتابيس غتزاد هنا في لا دوزيام. الا رجعنا باللور رجعنا انولينا الشونجمون ديال السكريبت الثاني اللي كان كرييو غيبقى تسوبريما لو شون من هنا باش تبقى عاقل على لي ميغراسيون اللي مابليكين عليه. نو دابا مزيان. ولكن شي واحد بغى هذا خدام في SQL سيرفر لوكال. لك شي واحد بغى يكريي بون الا بغى يكريي الباز دوني اون SQL سيرفر اكسبريس ولا ديفلوبر يعني SQL سيرفر اكسترن. هذا حتى هو ساهل. عوض غير غنبدلو هاد كونيكسيون سترينغ بالكونيكسيون سترينغ ديال لا باز دوني اللي بغيناها. نمشيو SQL سيرفر اوبجيكت اكسبلورر. انا SQL سيرفر عندي فيرسيون كومبليت هنايا بوحدو يعني ما عندوش علاقه فيجوال ستوديو. اذا غندخلوا لي باز دوني اللي عندي اد نيو داتابيس. لو نون نقول ليه باغ اكزومبل بيبليو. اوكي نمشي للبيبليو ندير ليها بروبريتي. نكوبي لو كونيكسيون سترينغ اللي غيطلع ليا هنا هو هذا. غندير ليه كوبي كنترول سي. غنبدل عوض نبدلها غنبدل داكشي غير داكشي اللي فيه. غنمشي بيبليو ديسكتوب هكا في داتا سورس وفي كاتالوج انيسيال كاتالوج نبدلو لو نون ب بيبليو انتجريتد سيكيورتي ترو و داتا دايركتوري داشت فايل db فايل نيم. مزيان غنجربوه. غنسيبريميو هاد لا باز دو دوني هنا ونجربو نشوفو واش غيمكن لينا يتكري لا باز دو دوني. سيرفر غنسيبريمي هاد بيبليو. شوفو واش ضروري خاص تكون لا باز دو دوني اللي بدلناه اش غيطرا. سميتو اكسبلورر. غنسيبريمي حتى هادي
بين يوزد حيت هاد ام اس اس كيو ال هنا داتابيس. هاهي خصنا نقول ليه ديتاشي. خاصني نديتاشيها حيت هادي تقريبا راه هذا هو الباز دوني مخدم بها هاد ام اس اس كيو لوكال. واحد بوست سامبلومون درت لها سوبريمي مبغاش ديتاشا. دابا الا سوبريميتها غندير هنا اكتواليزي نشوف واش باقي هذيك الام دي اف. بون تيبريمي معاه حتى هويا. نمشي للباكيج ماناجر كونسول وندير واحد ابديت داتابيس نشوفو واش غيخدم ولا لا. بون ايرور اوكي داتابيس فيس. يقول لي مقدرش يدخل اكسيدي لا باز دو دوني. يا اكسيدي نايت. خاصني نحيد هاد داتابيس فايل ديريكتوري. اذا راه هو راه كري لا باز دو دوني غير ما بغاش اكسيد عطيه لاكسي لا باز دو دوني. دابا الا عاودناها نعاودو ابديت داتابيس. اذا ماشي ضروري تكون لا باز دو دوني كريا، كاين لكم سامبلومون تعطيوه سميه ديال لا باز دو دوني اللي بغيتوه هو غيكرياها. الا ما لقاهاش الا لقاها غيخدم بها. الا لقى لا باز دو دوني غيخدم بها، الا ما لقاهاش غيكري وحده ابارتيغ ديال هاد كونيكسيون سترينغ اللي تكري اللي كاين هنا. اذا دابا اي واحد ملي غنبوستي هاد لا فيرسيون جديده من البيبليو، شي واحد الا تيليشارجا السوليسيون سامبلومون يبدل هاد الداتا سورس افيك قلنا كتبدلو غير الكونيكسيون سترينغ هنايا كتبدلوه بالباز دوني ديالكم و هاد الانستان كاتالوج كاع متبدلوش وغديروا ابديت داتابيز غتابليكا كاع لي سكريبت وغتكري الباز دوني في سميتو سيرفر ديالكم اس كيو ال. دابا مشينا اس كيو ال سيرفر درنا ريفريش بيبليو هيا افيك لي طابل اللي شفنا لي طابل هما اخر ميغراسيون درنا.